على بالنا. شبيكي يما؟ على بالنا الحومه كاع على بالها. يما ريحي. شفتي؟ ما يبغوا يتقلبوا حتى يشوفوا كاع الحومه طول التواقي. قلنا لهم خلاص شفناهم بركات. كي الكروسه تدخل الكراج يبداو يقولوا شكون هذا المرة اللي يطل من البالكون راه يتسوق هكذا. هذا واش حبيتي؟ هكذا تحبي. هذا الكلاكسون راح يتقب لي ودنيا يا بنتي. يما هذه غيره. يجرح قلبي. هذه تاني من غيره. يطلع لي la tension. يما الغيرة. الدموع كامل اللي فيا يطلعوا لعينيا. مرض الغيرة. اه يا ربي اه. علاش عطيتني طفله ما تعرفش تخدم شغل الدار بصح لسانها طويل كي الحبل. يما على بالك على دار الدراجي كلاكسوني وهكذا. علاش؟ على خاطر ديرهم ثقيلة ما يسمعوش كي ولادهم كي باباهم كي يماهم. صارت روشه ما يسمعوش كي ولادهم كي والديهم. ايه من الجد للجد. وعلاش ما قلتيها ليش من قبل؟ اسمعي يا طفله. بصح واش راكي تقولي ولا؟ لا لا يما بصح بيناتنا ضحكتك شوية. اه يا ربي اه. اعطيتني راجل، طفله مهبوله في الدار، جوج ولاد كبار، 4 بنات مزوجين، 8 ولاد بناتي، زوج بيوت وكوزينه وفريجيدير، وما عطيتنيش كروسه. هادي شحال وانا صابره، بصح هذا كلام باباك. اصبري يا مرا راح تجيك الكروسه. زادو حتى هادوك خاوتك كملوا عليا. راهم يخبوا الطوموبيل تسوى غالية. اسكتي وتلهي بشغلك. تحبي الصح؟ عندي 3 رجال في الدار وما يصلحوا لوالو، هذا ما كان. يما بابا راه يخبي، بصح هو يخبي والسومه نتاع الطوموبيلات تزيد تطلع. نستناو عام ولا عامين وخلاص. خليني، وهو ما يقدرش يطلع دراهمو شوية. الهضرة سهلة بصح هذا هو اللي جا. غير هو اللي كركر رجليه في ال bâtiment وشي لابس بونطوفات مشمخين. انا سلامتك بابا. ديما عيان. راكم في الاجتماع دايرين لي deuxième bureau هنا ولا واش؟ واش راسي؟ مصيبة كبيرة. ما تمك ولا واش؟ على راسك ان شاء الله. صح حسيب ما قلنا والو. يا راجل حبيت نسقسيك بصح واجبني بلا ما ياك. حتى انا الحكايات اللي فيهم المالور هذول ماذا بيا يكونوا قصار تيشويت قص قرمط. راك تسمع؟ ما يسمع والو. هما لا كثرش ودرك سمعت. بابا تيت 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 يروح بات من قبعتك. اسمع نوض تشوف من الطاقة، إذا ما سمعتش تشوف بعينك. نوض كل واحد يعيد بالطريق ويا اش بيكم؟ اش بيك انت بالصباح انت تزقي؟ هيا دير لامك لا من نضرب واحد يكره ويا مضرب. ها ملي جيت وانت يماك يماك الدخلة بعد حسبتها. سمعناها شابه شابه. ياها يا درك فهمت. صار بك la crise تاع طوموبيلتي. la crise اه اللي عنده القلب في هذا الدار تردوه مريض. وهذا المرض الله يحفظ هذا دواه قلي، هذا ويزم له قفة سوارد هذا. بابا قلت لها صبري وهي ما تي bien فيها bien في عليك. هنا هنا نموت يا بنتي خلاص. ها اوف بعيد الشر عليك يما، ما تقوليش هكذا. نوضي يما نوضي. يدي لا قطعت راسها حكاية جديدة يا بنتي. مرة على مرة جيب لي شوية جواز ولا كاش حاجة. شنو تهضر هذه شنو يتلبط؟ ايه يما فهمينا. ما نتحركش بدنا حتى تجي الطوموبيل. يعني المفيسه نتاعك كل هي الطوموبيل دارت لك لينير هذا. الطوموبيل ولا تموتي؟ يموتي. يما خرجي راسك مرة على مرة باش تنفسي شوية. لا لا، mais ما تعرفيش يا قالطه باللي حرام كبير اللي يقتل روحه. حرام عليكم انتوما اللي خليتوني نموت. يما حنا تاني حبينا نشرو كروسه، بصح ماشي بهاد الدراهم هادو. اسمع، واش تقول له كان سلفو؟ سلفوه jamais هذه، اذا حبت تموت تموت، ما فو عليها انا. ابكي يبكي على راس ماليك ان شاء الله. بابا ما تغيبكش بابا، بهاد الدراهم كاع ما نقدروش نشريو طوموبيل، طوموبيل صغيرة صغيرة برك. انت كنت دخلت في المشاكل في هذه ولا كيفاه؟ mais ما كاش même pas 5 ملايين هنا، واش راكي تهضري؟ لازم تلموا الثقة نتاعكم الكل تبيعوها يا ربي، واش بيكم؟ Jamais de la vie. لو كان نعرف روحي نموت. شفتوها؟ وانا لازم عليا نسلف. واش قلتوا؟ لو كان لقاو حاجة بعد دراهم. بعد دراهم تلقى حاجة. كروسه قديمة. واش قديمة؟ ما تحوس على زايله كركره. Justement زيد لها زايله معاها، وهاك هادو جيب لها BMW. العجوز ما تقوليش ما نحبوكش. ها ايا بركة من السماطه، يما راهي تشوفني نتاع الصح. صح يا بنتي صح. Silence، خلوني نفكر شوي. يا ربي يا ربي. شوف، انا نقدر نديبانيكم بحاجة واحدة. نقدر على كل حال نشوف خويا، سمعتني، سلفني 2 ملايين، هذا مكان. وراني عمري ما سلفت فراك من عند واحد، وراكم توصلوا فيا قيل البخس. ايه دوكا انا نحس روحي شوية مليحة. زينب جيبي لي ناكل يا بنتي، جيبي لي. انا راني نحس كلي راه واحد يخنق فيا. وهذه مليون. كنت تشوفي كيفاش قاعدين يخسروا فيا. واحد المفلسه، واحد البخس، كون صبت الارض حلت بيا وبلعتني. يا اخي كنت عند خوك ماشي عند براني. ايوا انت عندك الهضرة سهلة، تهضري كيما تحب تفسريها انت. Mais ما شفتيش انت ديك القاصفه الزرقاء شنت اللون مرتو هذيك. جاية شافتني من بعيد، جاية تتلبد تتختل، وواحد زعما مانيش عارف كيفاش جابت لكم خواب اللي طبسي نتاع القريبيه جابته قديمة، حطتها وجات حدايا هذا منها هكذا، هو منا وهذاك من قارن عليا. فهمتني، متكوس في وذنها هكذا تخضر هكذا. حبيت تفهمت باش واش على واش جيت وشنو هو السلف هذا واش راح ندير بالدراهم. حوجينا وكي عرفتها واش راح ندير بالدراهم. والمراة وذنيها طبشوا في السما هكذا. يعزيها وهي واش دخلها؟ خالتي عايشه. خالتك عايشه هي. انا نعرفها دايما حنينه. بو عليك يا المكراشه، على خاطر كنطمع فيك بحبيبه حلوة كي كنتي صغيرة. كاع قاعدين نهضروا ذيك سمعت الكلمة تاع الطوموبيل هذيك. قالت لي الطوموبيل، قالت لي احنا نخصايلو بلي راح انت تروح تسواني في فرنسا ولا دير مع عيالك. تشر علينا. يعني باه تشوف الخبث نتاعها كيفاش تخضر نظره. وراجلها ما قالها والو، ما ضربهاش. ولا يضربها سي وليا انا راه نضرب فيهم. ومع هذا والله غير ساعات والله غير تستاهلي طريحا اللي عمر واحد نخلعها. ايا بركة هنا بيشك دراهم راهم هنا، خلونا نحسبوا tranquille في حالة. احسب احسب يا والبخص انا اللي ديتو. صح ما كانت مريضه كنت تقول له. انت كملتي اختي المعن ولا مازال؟ راني نسمع البابا مسكين. في الحقيقة كنت راح نكذب عليهم، راح نقول لهم المريضة ما نتاعي مريضه عندها لازمه. راني مديها لفرنسا نداويها. انا مريضه. قد يسلفونا الدراهم برك. بصح انا خفت لا يجيو يكونتروليو هنا ويلقاوك ماكش مريضه وتعود لنا بخصه مرختها. 2 ملايين مقرطين. خويا العزيز، خليني نحسب هاد الدراهم. تحسبي الدراهم ويديك مسخين بالزيت. ولا صبت واحد في هذا الدار يساعدني انا. يا الدنيا، سي احمد يشكي كذاب، يبخس في روحه ويروح يبهدل في روحه ويساسي ويضل يطرطف في الناس ويطلب على جالكم. بركم بركم، فهمتني؟ وانتم الذر دايرة بيا ميست انايا، مسخروا بيا الذر. كي تجي الطوموبيل تنسى. انت ما شفتيش اللون تاعها كيف داير، ما شفتيش الغزره نتاعها كيفاش، تقول الكورة خارجه من عينيها تقول. ايه برك انت ما تهضر عليها، صح، خلينا منها. ما بابا، واش خفت ما رجعوش دراهم ولا ها؟ اي والله هاي ما عندها الحق، خمم شوية على الطوموبيل، واش من السوقان واش من التحواس. شوف للجيران دوك وجوه لامبيس نهار الطوموبيل تصوني من تحت. راني حابة نولول. non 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 non، ما تزغرتي ما والو يا سيدي. زغرتي نهار توصل 6 ملايين، ما تسناش نجيبو لك BM. واش عليه، تكون شوي بابك، هذا ما كان. يا سيدي، كي راكم الكل فرحين وراضيين، الله يبارك. يما، قلبي راه يخبط يما يما. حامد، عارف كيفاش تخير، رد بالك الكلاكسون ولو. هو مش الا بالذهب. شوف الموتور، الخطر هذاك هو الصح. كاين واحد فيه سكوتش. من هادوك اللي يبرقوا كلي ال peinture تاعهم عملوا لها الفضة. اه، métallisé. هي بالذات métallisé. ما لا مش الا بالفضه. حاولي نعاود لكم، الموتور هو الصح ها. خلينا من الموتور نتاعك يا اخي، مخبي ما يبانش. لازم يكون صحيح، ردوا بالكم. انا الفايدة في الطوموبيل كي تكون شابه ومتحوفه، اما على الموتور كاين حسين جن في هاد الحوايج. جن في هاد الحوايج. ايه. بعد ما سلفنا سواد نروحوا نطلبوا الناس دوك يعاونونا. تهضر على الحسين، الحسين عاقل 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 فوق اللازم. كاينه منها وما يعرفش يقول لا لا. حميد، نحب موتور يتمشى وحده بلا الحسين تاعها هذا. انا ندم لكم نهار، pas plus. تتمشى نهار واحد ولا واش راك تهضر؟ ايا معليش، شو le moteur يتمشى وخلاص. يا لو كان يتمشى شوية. انتم تحسبوا بلي راني قاعد نتمسخر عليكم انا، راكم غالطين انتم. تعرف علاش ما نشاتيكم هذا الكروسه l'occasion هذه؟ دوك نفهمك يا سي حميد. على خاطر الكروسه كي تكون قديمة تعود كي ديك النعجه المريضه، سمعت؟ السراقين دوك يجيو كل ال voiture ذاك يجيو يحوموا عليها قبل، يديروا لك ال repérage ذاك، ومن بعد النهار الاول هم يحوموا عليها، والنهار الثاني هم يقربوا شوي، سمعت؟ ابا والنهار الثالث السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاي قلعوا لكم ال pare-brise يدوه، يقلعوا لكم les pneus هذوك كل يدوهم عليكم، ويخلوا لكم الشاسي وحده السكولات نتاعها décortication تاعك، يخلي لكم غير ال métallisé ذيك. وحنا واش انا نديرو؟ ما نخطوعش بالعين. يا جماعه، ربي يهديني ويهديكم، بركات. حميد، شوف وليدي، انا نسحق الموتور يمشي مليح ولا ردوا الصوارد لمواليهم وكل واحد يروح بالعافيه، هذا هو. حميد، لو كانت تجي يديك فارغين غير شوف وين تروح تبات. كحوم تاع الصح نجيب لكم الماماي. اي يا زوج على دربه، وهادو سلفونا الدراهم اللي ما يقبلهمش البيسريه ولا واش؟ حقي حقي. وعلاش عن بالك ما نعرفش نحسب انايا ولا واش؟ راك رايحة تقطعيهم سيسي. هام ليك، مش راح نقطعهم، مش راح ناكلهم، هام ليك. كل يوم ها. ما ناكلهمش، شنو ربي يعطيك ضربه طيح في واد الحراش حتى تولي فايع. اسمع، ريح tranquille، ريح ولا قص على نهضر معاك، ريح. هيا خمر الصوالح روح ترقد، روح عندك شغل غدوه ان شاء الله، روح. السلام عليكم. سلام ساعة من الرجل. هلا، بصح شوف، على وجه ربي ما تشيلوش بركة حتى تشوفوا مليح ال châssis، ال pneus، ال carburateur، الدنيا كل، حتى السبيقات على ال peinture تاعها. اسمع. واش راكم تستناو؟ مازال ما تروحوش؟ خلاص خلاص هم رايحين صاي خلاص. روحوا لداتي، ردوا بالكم ما تركبوش في الطرق. ربي يحفظكم. انتوا واصلين هذيك. لا تخاف. على خير، روحوا لا بالسلامة. استحفظوا على ارواحكم. السلام عليكم. السلام. صحيح. الله يسلمك. شحال سمتها هادي شحال؟ معطينا 7 خو. 7؟ كنت على بالك هاد ال poussière توا هكذا. عارف كنت جيت انا كون راني رميتها في الواد. شبيك؟ اي danger public هادي. والله غير في l'Europe غير تخلص باش يدوها عليك. يا راك غلط. في l'Europe هادي يحوشوا عليها بالريق الناشف باش يتورنوا بها واحد les films. هما هادية. شوف اي راشي هذاك كنت جات تنطق كون راهي تقول ادوني ال fourrière ادوني ال fourrière نستعفى، ما كنتش البولونات كاع راشي. مع خاوتك تستعفى والله غير عقابها حتى للصوص. من بلادكم خو؟ قول له من بلادنا قول. هنايا العين الفار. تعرف على حاج؟ العين الفار. هاي روح. على خير الحاج. هاي السلام عليكم. واش كاين يا ليش؟ واش كاين؟ واش صار؟ هذوما من بلادهم هذا. شكون هذوما؟ هذوك نبحهم. وين لحقت هذه العزيز؟ شوف انت صافي la quatrième fois تجيني. بصح يا اخي سوما تبدل ولا لا؟ لا mon frère ها؟ وين؟ شوف لو كان تزيد تعاود تساومني فيها نضربك تشوف النجوم ما بين عينيك. ايه عقلك انا واش؟ اي روحوا وسعوني يرحم والديكم. وين؟ رانا رايحين. اسمع نطلعوا للدار وخلاص. كيف انت مهبول؟ طلع للدار ونروحوا يديا ما فيهم والو انايا، كيفاش قبل العجوز؟ شوف شفت هذوك زوج طوموبيلات تاع قبيل؟ وين هذوك؟ تاع عم تقيوس هذوك. غير هذوك اللي والمونه، واذا حبيتنا نشرو طوموبيل ما عندنا غير نخيروا وحده منهم وخلاص. دبر راسك، نقول لك الصح صح انا. اسمع خويا، الطوموبيل اللي كانت ليه وين راه؟ طار الحمام يا مو، الكروسه نباعت. باعت؟ نعم، وين كنت يا رحم بابا؟ فهمت؟ يعني ما بقات غير هذاك ما كان. السلام عليكم. سلامة. يا الطوموبيل كي داكوشي خصني يدري ما نظر وعزيزا. الله الله les impôts les impôts اس كملت les impôts لا شو تخسر كاع. تم غلط تراشو c'est l'heure des braves. يا بابا مازال ما جاوش. مازال. مازال. bon tu vas voir اذا يجيوك. اوه سكتنا. مش هذوك اللي نبانوا ليه؟ لا لا ماشي هما ماشي هما. بابا وقيلا بحروا الدراهم وما حبوش يدخلوا للدار. كيف هذا يبحروا الدراهم؟ ماشي بحروا الدراهم. راحوا وخلاص. هو صح نقولوا شراو طوموبيل وراهم يحوسوا على شط البحر. مش شكون اللي قال لك راهم في البحر؟ شكون؟ قلت بالك وقيلا راحوا يسهروا في كاش ديسكوتيك، داو الدراهم وراحوا يسهروا. كيف يروح للديسكوتيك تروح للديسكوتيك؟ نظري تروحي معاهم انت؟ السكتي السكتي يا العقرب. دخلينا على الوالدين اماليك دخلي. دخلي وجوه الشر تبعوا فيا كي الجراد. مشتاقين كروسه بقى. ها يا سيدي. لا كروسه لا دراري لا جد اماليكم، راح تاكل سيزي. دير تبهدايل الجيران دير. tu te rends pas compte انت. mais fortune كبيرة راهي في اللعب. 6 ملايين هاي راح تضاع. يا راجل اسمع، السوق يفتح في الليل. سوق امك اللي يحل في الليل. ولا باه تديها رسمي من عندي. خلطي في جدي انايا وتسمعي ما لا يرضيك. انا نقول لك انا هاي راحت. هاو بدات راحت لا صديبه ذراري بالك راهم خونوهم وقاسوهم في البحر. يا ربي لو كان غير يرجعوا ولادي. بحر على الطوموبيل، بحر عليها. طوموبيل طوموبيل بحر عليها. طوموبيل طوموبيل شري الكروسه، هاي الكروسه يا والله يا لو كان كاش ما يصير فيهم بعد الشر. يا والله غير ذنوبهم على رقبتك تتحاسبي انت. شوف شوف يا راجل، حبست الطوموبيل قدامنا، حبست. شوف حميد، مراد. ما يسمعوكش هكا، ما يسمعوكش. حميد، مراد. إيه وقيلا ماشي هما هذو اللي راني نشوف فيهم انا. لا لا هما. حميد، مراد. يما جبناها يا حميده. غاول انت، غاول. امشي غاول، امشي امشي امشي. شحال شابه. شوفها يما قبل ما تفرحي سنة حتى تشوفيها في النهار. راني سمعت لها الطبطب قبيل. بابا هذاك pot d'échappement جارنا ومن بعد هو يسقم. d'échappement ايه. وانت علاش ما صونيتش؟ كلاكسون ما يمشيش. هاي ربحتها سي، ها نسوق ناسي. اللي اسمها كلاكسون ما يتمشاش. بابا كاين حوايج صغار ومن بعد جارنا هو يشوفهم. جارك يسقم. واش من مركز الطوموبيل خويا حميد؟ المهم الطوموبيل تتمشى. انا راني حابة نروح نحوس ودرك. خويا حميد تعيش دينا نحوسو شوية. نستناو غدوه. لا لا درك علاش غدوه؟ les phares تاع ما يمشيش. ها ال phare aussi ما يتمشاش السي. هذه مليحة بزاف السي. هيا حلي الباب، حل. حبسي ما تحل من الداخل. انا نشوف ما حبش تحل ثاني من داخل. هذا السوق السي. هيا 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 ركبوا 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 ما ديرولناش. لا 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 12 تاع الليل الناس تفرج فينا. ركبوا هيا ركب. هاي واسي ترعنا. شوف سي، ما رد بالك يرحم والديك ال veilleuse، ثبت روحك. تعود ثاني بعيد الشر تلوحنا في كاش منك. Allez ça y est ça y est démarrage يا سي. Allez يلا توكل على ربي. خسارة ما يقدرش يصوني، خسارة خسارة. غير ما كاش هاد الطوموبيلات كاملين اللي يمشوا معانا. معليش انا من بعد نطلبوا يعطونا البولفار وحدنا. كيفاش ما سمعتكش؟ قلنا عندك الحق. ايه حامد وليدي ما يلزمكش تحشم، الطوموبيل الزرقاء كانت قدامنا ودوك ماناش نشوفوا فيها. معليش. لا لا وليدي سوق كما تعرف، ما تاخذش رايها هذه. كي تكون دير la chaîne في سوق الفلاح ما تهضرش هكذا، اما لا الطوموبيلات كيف كيف كل وحده وبلاصتها. شوف اسي. ايه لا صافي دير كي نحبسوا حنا الاخرين ثاني يحبسوا ولا واش؟ وعلاش نحبسوا؟ مثل الهضرة نهضروا برك. ايه ما لا شوف مثل واحد اخر. ولا تزقي فينا سيدي واش قلنا حنا؟ راني قاعد نخمم. راني نخمم كي نكون نتمشى على رجليا اذا نشبه لهاد الطنوهه هذه. شفت كي بديت تفهم؟ سوق مليح انت يا اخي حاله يا اخي. إيه سوق مليح يا اخي بروتي يا اخي. حتى عقابو حامد. معليش يما خليه يجري رانا وصلنا. Thank you. الناس واش راهم كاسبين. والله ما تقول رانا في دنيا اخرى هنا سي. تعرف ديك النهار جعفر خويا ولا قريب دبر بورتيكا هنا. اللي قفز قفز زمان. ليا جعفر خويا ماهوش قافز ولا واش؟ هضر لي عليك ماش تهضرليش على جعفر. احنا واش خصنا لاباس علينا واش بيه؟ لا لا لاباس علينا. درك حنا جينا نحوسوا ولا نداوسوا انتم تانيك. ايه عندك الحق يا بنتي، هيا نروحوا نمشيو شوية. هيا هيا شفتك الزين شي باهي ياسر والله عجبني. هو مكربعين هكذا في برك ولا والله غير زين جيدو ذاك ياسر ياسر. بابا بابا هاي القهوة نروحوا هذيك القهوة هذيك. ايه هذيك. هذاك شحال ديال القهوة ليه؟ شحال؟ 1000 فرنك. 1000 فرنك للفنجان ولا واش؟ bien sûr 1000 فرنك الفنجان. non non خلينا نروحوا للدار نطيبوا بكراش قهوة. اسمع هنا راك في مقام الشاهد، هيا نمشوا نمشوا. شوف اسيدي هذا داروه باه كيما نقولوا حنا ينعتوا للناس توارخ، يعني المقربة الكبيرة اللي راني مستقر فيها انا، تعرف كيفاش؟ داروه exprès في السطح باه وين تروح يقابلك. بصح والله غير طويل بزاف، شحال يكون عنده في متر هذا؟ ايوا صديبه هذا بيتو تريفو 300 متر كي والو هذاك. هيا نروح ما تبارك انا ما نمشي نمشي امشي. Ça fait bon plaisir نظرة من هنا. بلادنا راهي زينة ياسر السنين. ايه بلادنا شابة بصح اللي عنده التاويل. هاي هي ترى يعني الأضواء وهذه اللي عجبتني ياسر. كلها جاية مصاوبة. ادنا ليه يا اخي تفهمنا هكذا في ال retour انا اللي نسوق. انا نقول لك ادنا ما عندكش ال permis ما تسوقش. على والله نعرف نسوق. على ادنا ليه علاش ادنا؟ انا نقول لك امشي. علاش والله نعرف نسوق. علاش يما لو كان ماشي انا والله ما كان راح يشريها. حميد خلي خوك يسوق شوية. هبلتي بلا ال permis حبيتي باسينا. اسمع سي déjà طوموبيل راهي occasion دوك تكملوا عليها انتم. بوها عليا بوه. يما سمعتي حاجة تكسرت وقيله ال volant. امشي امشي ليه؟ سيدي شاف ما طرطقت هذه عين طرطقت فينا. يا وخدتي يا وخدتي. امشي انا نقول لك فاتح ارع. اي امشي. واش بيك جدك؟ واش بيك؟ ديرنا في البخس في الموني معنا. بصح معليش ولا غنكسرها. شي تكسرها؟ طوموبيل. مسها تشوف مسها نضربك ندوخك انا. بالقطبه. هاي هذوك واش سنا باش طلعوا؟ حل الباب. هاي هاي اطلع بابا. non non ما ديماريش حتى تشوف واش اللي تكسرنا هذا. هاي اطلع برك. قلت لك حتى نشوفوا ال vérification تاع واش تكسر دروك. بابا ما تكسر والو، هاي اطلع. هذا courage ولا خليني؟ قولي له واش سمعتي؟ ما سمعت والو، قلت هكذا برك باش نخوفهم ويحبسوا من الدواس. انتي تخوفيني انتيا. هيا خلي الطفلة tranquille. هيا لو كان غير جرنا ال mécanicien يجرب يهنينا منها. يا خي جن يا خي. شوف خوك شوف ظريف وسنديد ويقادر والديه. كي كنت نقرا انا وياك في مسجد واحد كنت نحشم نقول لهم بلي انا وياك فاميليا وحده. اخدش انت beau gosse انت. في هادي عندك الحق يا وليدي. بصح ما يعرفش يسوق. شنو هذا الكلام هذا؟ ما تزعفنيش. ها مراد قادر خوك كبير عليك. عندك الحق يما، بس على قدر ما بقاش في هذا الزمان. تمسخر السي. مانيش نتمسخر، شو القدر بابا؟ شوف كي تقول لي مشي 30 كيلومتر في الساعة نمشي 30 كيلومتر في الساعة، وكي تقول لي مشي 300 كيلومتر في الساعة نمشي 300 كيلومتر في الساعة. ايه كمل يا وليدي كمل. زيد لا خويا حميد زيد لا. راني à fond. شوفوا شوفوا او كان واحد نجمو ندوبليوه، واش تقولوا نسيو؟ non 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 ما تسيو والو. احرقوا احرقوا حميد احرقوا. شوفوا شوفوا ال figure تاعو كي ندوبليوه. حفيظ حفيظ وجهه راه مقلب السي. زيد وحده حامد زيد. لا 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 اخويا ما تزيد والو. غير وحده يا راجل. ازرب ازرب، واش تكروشها لك؟ واش تكروشها لك؟ مش ناخذ تاعنا en panne. يلا ما تخافوش راني غير نبدل في la vitesse. ازرب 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 الراجل راه لاعق. ازرب قلت لك ازرب. زيد زيد اعطيها الحس. انا بعدنا بعدنا عليه. ها يا سيدي ولات فيك الروح. اوف هذا ال voyage هذه جوعتني، هذه حبيت ناكل السيد. زينب روحي روحي طلي على الطوموبيل. خزرت مرة خلاص. يعاودي شوفي. صفري صفري كي الحنش. ما بقى والو في هذه المرميطات. شوف مع باباك، انا نهار كامل وانا قاعدة نستنى فيكم وهو رايح جا الكوزينة. انا كي نجوع ناكل ولا نشارشي، هذه واحدة منهم. لا لا كول برك. كي عرفتي هكذا كنتي طيبي بزيادة وخلاص. مازالها في البلاصة. وعلاش هنا ريسوها وراسكم غير راح داك الوقت، غير يلزمكم تزيروا ال ceinture. وعلى سيدي نزيروا ال ceinture سي؟ على خاطر الصوردي اللي يدخل هاد الدار يروح للمرميطه. شوفوا شوفوا يرحم باباكم هادي دار. هيا واجبوني. واش بها هادي؟ يما نقول لك واش خصها الدار هادي. نقول لك. يقول بيانو. بيانو. تعرف واش يخص في هاد الدار السي؟ انا اللي نفسر لكم العلوم. يخص réveil كبير اللي علقوه اللي يخرج منه ذاك coucou coucou. ضحكوا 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 ضحكوا. هيا بركاو من السمطه ديالكم. مراد الفنيان انت اللي زعفتها. ها انت روحي كوزينه. oui هي بدات وديري لنا اومليت. بوس عينك. خلاص. ايه وانا اللي حبيت نعليهم قدام الناس. فاميلة العرايا يقعدوا عرايا misérables. ايه حتى بناتي ولاو يتمسخروا بيا. على بالك واش قالت لي مليكة ديك النهار؟ قالت لي عندي بيفي قديم الا حبيتي نعطيهولك. ليا بيفي قديم. او بنتك راه واش من عيب فيها عطاتك بيفي قديم اكثرش قديم قديم. قديم قديم. ايه non ما يجوش عيب كبير. خليها نتلاقى بها ان شاء الله. شوف والله نقصلها هضر ما تتصلحش هذا تهضر فيها هي. اغسل هادو في زوج. بابا هضر مع مراد راني خدام انا. ما كانش خدمة واش ندير؟ تحت ال couverture bien sûr ما تلقاش. شوف والله غير غدوه نوضك مع باباك وخوك. سمع وين نروح؟ لا لا دائما يقول لي في هذا الكلام. نهار كامل هو برا وكي يقولوا نوض خرج يقول لي ما عندي وين نروح. اسمع هالطبيعه نحيها لك. سمعت؟ يما كي نخرج على 6:30 تاع الصباح ولا على 12 تاع النهار كيف كيف؟ Non ماشي كيف كيف. بدانا ثاني. سبحان الله وبحمدك كل عشوه كي صباح. صباح الهوا نقي. كنت بنادم كيفاش يتنفس نشوى يا. يا لو كان نقدر نخرج نحوس على 6 تاع الصباح. هي ربحتها. انت ثاني تدوري تروقي. هاي شيء انت اللون. جربي تشوفي. روحي روحي طلعي على الطوموبيل روحي. ما عليه مراد يجوز الصبيحه ديالو كالعادة في الفراش. ولا لا زينب تجوزها في غسيل المواعن وغسيل الحوايج والفراش، وتزيد حتى من الفوق تغسلكم التشاتشاقه ديالكم. والله غير هذه حلوة بصح. ما يرقدش ينوض هكذا، ولا غير نروح نرقد في الطوموبيل ونقول لهم كاع في الحومه باللي حوسوني من الدار. هيا احشم على اصلك، هيا روح تخدم. لو كان جيت تخدم انا زوجنا اخوك. اي ولات لي دوك. ايه نولي لك الوقت اش تقعد عازب؟ يما عندي الوقت. لا لا ما عندكش الوقت، من بعد نهضر مع خواتاتك كي يجيو. عرضتهم باش نديرو فرحه على الكروسه. مليح، انتي تعرسي وحنا نزيرو ال ceinture، ولا غير bien هذه. يا بابا مازالو يهضر غير على الماكلة. انتي سكتي يا. لا لا ما نسكتش، واش فاك نعرض خواتاتي؟ اسكتي شوية يا سيدي اسكتي. سيدي شنو هذا الجواط اللي حصلني ربي فيهم وشني هذو؟ واش عليه؟ امال فما محكور. هو بعد عليكم عساس الطوموبيل. هذا الطوموبيل راني نخمم على حاجة. يا ربي واستر يا ربي. مازالها هنا والزنقه معاها حتى الجيران مازالهم. يا تسي ولا نجيك يا عشرة. اوضب تخلوني نهضر ولا لا؟ لا هدري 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 وش بيك؟ صح مراد يجوز ال permis ويقدر يخدم بالطوموبيل. معليش شو هذا؟ واش بك تمص في القارص؟ مانيش عارف ونخدم بهذيك الطوموبيل هذيك. oui monsieur بهذيك الطوموبيل. بالسياسة تفهموا قبل العقل، روحوا واحدة خذوا راي والله العظيم خذوا راي. العقل ما بقاش، انا نحب دوك الدراهم يدخلوا لهذا الدار باش نولوا عائلة كيما الناس. مراد يخدم طاكسي. le taxi clandestin ولا واش؟ كيفاه؟ نخدم clandestin وبهذيك الكروسه هذيك؟ هو علاش لا لا؟ ياك تمشي. المشتري يطلب منك تنقلو ماشي تبربرو يا خويا العزيز. وتعمل فيه مزية. هي بالذات. اي نوض واحد منكم يعطيها تحت الكلاب ولا يسكت عليا هذه. مين انا عندك لما ما يسمعش خلاص في هاد الدار انا. روحي يا بنتي روحي. مراد كونك عاقل وخذ رايي. كيفاش تحبيني نستنى كيما الكافي داخل الكروسه وقتاش يجوا المشتريه؟ اي واش فيها يا وليدي؟ شوف لو كان تخدم هاد الخدمة هذه كماله نتاعك ما نحبش نشوفها في الحومه هنا. ما علي يا سيدي، يجوز ال permis ويروح من هاد الحومه اللي راك معروف فيها كي البشاغه نتاع زمان. هيا انا نغضبك والله نكرفصك ايامك كاع. هذا خلاص والله ما جاتش عيب نكب لك القدرة هذه على راسك، شرفت لك راسك كاع شرفته. كيفاش هذا باشق هذا معروف؟ ليه انا كنت بيوع؟ ليه انا بيعت خوالك في الاساس انا؟ ويا راجل واش قلت لك؟ ما كاين والو سندير. خلاص امشي كل واحد يكبر امشي عند والدي. ما كاين والو سيدي، امشي ديروا واش تحبوا وين تحبوا كيفاش تحبوا خلاص سيدي ريح. او لا ما تاخذوش الراي، ما قلت والو ريح. انتوا اللي ما تاخذوش الراي. خلاص يا بابا خلاص. شوف شوف ليا شوف والله والله شوف نرد الطاعة التامة والشاملة في هاد الدار. خلاص بابا خلاص خلاص. دايرين لي la révolte هنا ولا واش؟ خلاص ريح خلاص. يزيد واحد منكم يزيد يتكلم لي ولا ما ياخذش الراي نتاعي. خلاص خلاص. وليت حركة وليت حركة وليت باشاقة وليت مش عارف. خلاص سكتنا صح. هاينا يا راجل يا راجل نوض نوض. واش كاين؟ جا الماء ولا واش؟ نمت اللي سرقوا لنا طوموبيل. نوض روح شوف نوض. وين الطوموبيل دارت لك cauchemar ولا واش؟ تخلعي فيا على 5 تاع الصباح. مانيش عارفه لا نمت ولا لا لا. سمعت حس الطوموبيل. انت شكون اللي ديك ذاك القوطي ذاك؟ شبيك؟ اي روح شوف روح. سمي من الشيطان ودي سمي. هذيك رقيق واسع عندك، l'angoisse برك عندك. ايه واش كاين؟ عبدوا لك الطوموبيل يا وختي سرقوها. بصح يا يما منك بصح يا راجل. نخرج معاك برك. علاش هكذا تخلع فيا وعلاش؟ حرام عليك. نوضتني في نص الليل خلعتيني يا سيدي. هذاك هو تعرف كيفاش؟ راهو قريب درك يجي الماء. ايه درك في ال tuyau يسينيالي. يسينيالي درك. شوف مال هذاك هو نوضنا نستناوه. يرحم بابك خليني نزيد نرقد غير شوية يسجيك. هذاك هو انا نوجد البتاتي باه نعمرهم. صح غير شوية ونوض. صح. عندي البيتيتي هنا عرفونا فاش درت التليفون في الحانوت ديالي. وين حوشي؟ شكون حوشي؟ شكون الحوشي؟ الحوشي ال mécanicien. اقولوا يغاول لا يجرب روحو عنده تليفون في الحانوت. ها يما رامي تليفوني والحسين وقيلا مراد طاح en panne. في مقران مراد هاي تليفوني. انا مي هاد الطوموبيل ميزيرية. يمنى يمنى. ايه سمعت. حسين احبط احبط. والله غير شقيناكم معانا كثرنا عليكم. ايه والله غير قلتيها حياتنا كاع كرهناها. لا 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 كي والو، هما حبابنا وجيراننا. بكري كنت mécanicien normal، بصح درك وليت mécanicien ديالهم مربوط مسلسل. بصح زين، يا زين انا جاري ندير كلش، نخدم كلش، plombier، électricien، سباخ، boulanger، pâtissier، فلاح، نحفر، ايه نصرح. واش كاين؟ ماشي عيب كي نصرح. انا هو السلطان، انا هو اللي طوعوه. السلام عليكم عمي مقران، كاش حليف؟ خلاص يا وليدي جازوا les piranhas. ما يجيش ما يجيش يا وليدي ما يجيش. واش كاين ثاني يا عمي مقران؟ اخويا نصقا وعاود كوبا وعاود زقا. الو. واش داك حتى تما انت؟ وبلا permis؟ والله غير قرعتها، والله العظيم غير قرعتها. ما نجيش، دبر راسك. مهبول. دي la prochaine fois حق ربي راه تخلص. ايه علاش انا اللي نتليفوني؟ اخويا كيف كيف تليفوني انت انا تليفوني هو، انا pour moi la même chose، فهمت؟ ايش هذا؟ شوف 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 مقري وليدي، شوف 14,000. ها مقري كان 14,000. ايه انت هما راك تدخل في المشتريه، راك تجيبهم لهنا. انايا انا نخدم باطل. انا نخدم باطل على خاطر ضربك بفريشه قاسوك. اش تقدر عمي مقران؟ واش حبيت تقول منها؟ انا نقصر معاك الحوشين وليدي، ما تزعفش. قاعد من تما. شوف انايا انا تاني كنت beau gosse وكانوا الناس كاع يغوروا مني. ما انا كانت عندهم واحد الفيستا تاع عند وليدي هكذاك تشعل هكذاك. اشو نزهر ما كاش مغرومين ومطنهين. اللي فات وقته عمي مقران ما يطمعش في وقت الاخرين. عندك الحق وليدي، عندك الحق. صباح الخير، ما تقلقوش راني رايح tout de suite. الله ينصرك يا وليدي. هيا دخلي شوفي هيا. وردية، كاش جديد في ال jardin ديالك؟ ايه، هذا يسموه الكاكتوس، ينوض من جواهة المكسيك. كاكتوس في المكسيك بالك، هنا يعيطوا له كرمس نصارى. مع من راكي تهضري؟ بعد ما جبنا من الخارج الحوايج والصبابط والماشينات والقمح، ايه بس ما خصنا غير نجيبو كرمس نصارى. يمنا اللي مغلوق طول عمره يبقى مغلوق. اختي يمنا راني نسمع راني نسمع. الارض تاع الفلاحة الناس بنات عليها، كيفاش تحبي ما نفلحوش في البالكونات؟ حاشاك، هذا كي الورد الفلاحة نخليها لك ليك انتي. ايه فهمنا، نبداو بالورد ومن بعد نولوا للعدس واللوبيا في المحابس. يمنا. نعم نعم. الشفاي واش قلت لك؟ والله غير يجي النهار تولي تربي في الدجاج. او رثاو انا اللي نعود نربي الدجاج يا واحد الستوته، الله لا توصلك يوخدك في راسك. على بالك علاش تحب تغرس؟ باش تفكر المعيز تاع صغرها. باين الشقة على حواشيها، الناس تعرفي الناس يوخدك الى انا اللي كنت نلعب المعيز. ايه هي. اذا حسين وليدي خدا بنتها هردت عليا. ما سمعتكش يا اختي، ما سمعتكش. قلت لك واش من الوقت انا عايشينو. ذاك النهار وراونا في التلفزيون كيفاش ينحوا الزيتون. اش بيها؟ هاد الخطرة واش تا 5 دقايق خلاص حبيت تفنها. زيد سي شوف بالك. واش راني ندير انا؟ سييت وراني نسيي. la batterie راهي à plat. زيد سي شوف الاخرى. اسمع يرحم باباك خليني نخمم. اغلق ال capot. نطبعوها بالك تمشي. ها هاي. ايه هيا طبع. اروح عندي فكرة، اروح. هاي طبعها. وعلاش يا اخي انت موالف؟ اسمع هنا راك طيحت لي بقدري، انا موالف نطبع. ايه وين رحت لي نتايا؟ وين رحت لي نتايا؟ شوف الكروسه يا اخي ديالك وال commissariat راهي غير تحتها. واش راك تخوف فيا؟ سوا سوا هي بالذات. هاي روح طبع. صح عشت بصح تعاوني. هاي روح طبع. هاي هاي. مازال ما والفتش يا وليدو، مازال. زيد طبع زيد، لازم تاخذ مليح la vitesse. حل الباب نطلع. زيد طبع زيد، قلت لك حل الباب نطلع. عشية تسفر للغرب. ما شحال ربحت اليوم؟ 12000 هكذا. بصح كي يكون عندي ال permis نروح وين نحب، كاع الكورسات نديرهم. واليوم واش جابك لهنا بلا permis؟ وصلت واحد السيد اللي كل جزائري يتمنى يكون باباه. سكن تلفزيونات؟ كثر. كثر؟ عنده طابلة في ال marché. ها؟ فوق. فوق. مالا يدير trabendo هذا sûr. ها؟ الفوق الفوق. يبيع كاسكروطات. chef de rayon في سوق الفلاح. ça va هكذا؟ chef de rayon. واش تحبني نقول له لا لا ما نرفدكش معايا خاطر ما عنديش ال permis؟ هو ما قلت ما قلتش هكذا انا، سبحان الله العظيم. كيفاه؟ حسين الحال بدا يتسقم، غبار هذا كاع راح. Oui الله صح. او 12 غير 20 الشيخ مازال ما جاش. يخرج على 12 ولا لا؟ لا اليوم الخميس. علاش حبيتو دوك يخرج قبل 12؟ اسمع اسمع، راك حاقد على بابا ولا واش؟ لا لا يا سيدي والو. او اسمع، حبيت باك نقول لك باللي ما تدوخش اذا شتو خرج على 12، هذا ما كان. انت ما تفهم والو، في بلادنا الا تخرج على 12 لازم على 11:30 تكون برا وتبدا توجد في روحك على 11. مالا على حسابك دوك يكون خرج وراه في الدار يسنى فينا ولا كيف؟ ايوا بالك شكون يعرف. مراد هاي شوف، هاو باباك هاو جاي، هاو بابا بابا هيا. جابك المرسى ذوك تبع فيا انا في كوزينة الأرض. وصلت واحد السيد client وطاح en panne. شنو اللي دار هذا؟ وصل مشتري عمي احمد. وتوصلوا بلا permis ولا واش؟ مازالوا يومين ونجوزو. انت راسك قليل، انت ما تفهمش. قلنا ما تخذيش الحومه بلا permis، هذا مكان. والله قلتها له سبحان الله احمد. اي والله نسيزوه، هذا راه غلط هذا. بصح هاد المرة معليش. رفد معاه واحد chef de rayon تاع سوق الفلاح. chef de rayon؟ ça y est اللي دوك تدخل روحك في الطراطق دروك. les affaires يا بابا ماشي طراطق، les affaires. الكفير الكفير باين على حالتك، ديك اللون وديك الذر وديك اللي. واقيلا عيط عمي احمد. اسكت عيان برك، ما غير تقول راني ناكل ديك la crise نتاع l'économique على ظهري انا. les affaires يا بابا راني نقول لك les affaires. شوف فين على بوك نتا وبو ال chef de rayon تاعك وبو les affaires اسيدي، فهمتني؟ وخطيني ياه راجل راني مريض nerveux، وخطيني ياه، سمعتني؟ تشرك في فمك كما جابش ربي الحسين انت راك راقد في الدار. خلاص انا ما نرقدش، سميتهم c'est fini. يا باد والله نهلدوا كنفصل لك ايام. خلينا نسوقوا، خلينا دوك نسوقوا. ما راه فاهم والو والله. شوف يا سي الحسين، والله رب العالمين على كل حال شكوى ربي سبحان الله، ما يخصك اليوم الصباح غير اكثر من 25 شكاره نتاع دقيق اللي هزيت على كتافي انا. نعم ايه، هاي موفيسه كبيرة في المرسى هذا. ديروا لنا واحد المناكري، واحد ال contre-mètre، يشوفوا قاي رايح تغسل في وجهك ولا رايح تكمي كارو ولا يقول لك non il faut pas traiter الخدمة لياه، يقول لك c'est la crise économique. والله غير حنا عم بالنا راك خرجت وكملت الخدمة وراك في الدار دركا. ايه تخرج وتكمل الخدمة مع ابني عمك تخرج. والله تشوف 5 دقائق هاد والله ما تشوفها يا والله، وتقعد تلقف. دايروا لنا واحد البارلور هكا ظلوا يصرحوا فيه على كل حال. قال لك العرب يبقوا تخدموا اياه خاطر قال لك c'est la crise économique هذه. وهذا قال لك لا. Les affaires chef de rayon تاع. ولي ترى شوف قداه صورت اليوم. هالي هاي يلا. سمعت واش قلت لك؟ يا سيدي اللي قلته في الجزائر نلقاه في الهندسة. الدراجيين راحوا للمغرب بالطوموبيل نتاعهم. واش جابوا معاهم؟ كاين عندك وقول لي خدمك بعد. والله يا غالي الانسان ما يستغرب بس. شوفي ديك شوف راديو كيما هذا كله لازم نلقى حيان تاع سويتشو هذه باه يقعد يمشي. هو مازال شاد في الراديو اللي قاعد مستغرب فيها. نروح حتى فهم درك منه. كان خيط راهي يبان خيط اسيدي. كل لمبة تبان نقدروا لها سهلة سيدي. نلبس كلشي مخلط مع بعضاه. وهي درك شنو هي؟ يا سيدي درك حتى نسيت حتى مني قلعتها درك هادي. لو كان واش عندي من زمان هذا الاتساف هذا نضربو ضربا نفلق الويام وكاع خسرها لوك. هذوك نطيش جدو في البالك نلوحو كاع. الراديوات اللي كاين في المغرب 1000 خطره خير من هذا، بلا ما نهضروا على الباقي. الدراجيين جابوا قوجه casque séchoir. يا اختي جدي ما كرهتش من هذا الصندوق، انا صدعتني. فهمتك. ولا الدراجي ولا من المروك؟ يا راجل واش تقول لو كان نخدم passeport؟ ايه باه من بعد نروحوا للمروك نجيبوا ال casque تاع السيشوار. يربحت هذا انت civilisé. نسيت، هو وليد الدشره. كنت توسد حجره كي ترقد. يعني انت توسد الحجر انا؟ ايه انت اللي حكيتها لي. هذيك منين كانت فرنسا لحقتنا في الخلا والودان والخرب سيف. انت تعايرين انت يا حاجة ما فهمتهاش. ميزيريه ميزيريه، لو كان خير لك طلع في الجبل. هذيك الله قال بس. لو كان درك رانا بال pension وطونوبيل جديدة. دوري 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 تولي غير المادة والمعده. لا لا واجبني. انا علاش ما طلعش للجبل؟ هذاك نفهمك فيه. خويا جعفر كي طلع للجبل قال لي ماذا بيك اقعد مع الشايب والعجوز ربي يرحمه. هذه قسمت المحاين بصح كي لحقت ساعة الخير كان يقسم معاك. تقصدي ال pension؟ ال pension والباقي. ايوا لا ما تقسميش معاه ثاني الرصاصة اللي المخلوق خذاها في الكتف. ذكرت اللي تكلمت عليه في رجله حتى كعاونته المخلوق، والوذن اللي طرشت المخلوق. لا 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 هواه ما نقدرش نسلك معاك، كنت نهضر لك على الدراجيين. وانا نقول لك راني مشغول. هيا درك انت تمشي ولا درك نهلك لك ايامك. يا راجل ديري passeport ك اذا حبيتي طيري لامك. نحاولك امك نحاولك عليه الراس. اسمعوا يا بنات ما تتركوش. ما تخافيش غير يدخل نطيحوا عليه بالهضره حتى يقول لنا ديروا كيما تحبوا. ايه غير يدخل نطيحوا عليه. يما كنت تشوفي فضيل. هيا خرج عليا انتيا. ولا كان مازال شاد في كلامه نروحوا نشوفوا نطالب. خريفات خريفات والله غير كاين منها. بصح نروحوا نشوفوا واحد اللي هو قادر، ماشي كيما هذوك اللي يظلوا يدوروا في ال square ويفستيو على الناس. عندها الحق، اللي تعرفوا مليكة كاع الناس تهضر عليه. اسمعوا ما تنرفونيش، يما ما تسمعي لهمش. ولا تشوفي العيشة لا ماشي صح. برا واحد اللي طبا ما نجمولوش. شوفي ايه هذاك الواحد اللي يكون زعما مريض يكون متفاهم مع الطالب. عندك الحق، هي بالذات يا الجيحه حتى الطبا يروحوا يزوروه. وهذا واش راه يستنى باش يحل clinique ولا خير يشري سبيطار مصطفى باشا. مليكة كي واحد يزورو يحل كتاب. هذيك ما على باليش بها يما. كل شيء في التصدام، الا حليتيه يحل كتاب، وإلا خليتيه مغلوق يبقى كتابه مغلوق وحتى فمو. لا لا يحل فمو برك باش يقول خلي بلاصتك لواحد اخر، هذا مكان. اسكتوا يا بنات، خلوا اختكم الكبيرة تهضر. حميد ما حبش يتزوج. شوفي مليكة خلي لي l'adresse، واذا مازال مخشن راسو انا نروح نزورو. ما يشقاش يما، انا نديك تشوفيه. لو كان تشوفوه جاي من هذيك السهرة البعيدة بعيدة هذيك. اما لا جاي من تطاوين. مسكين خويا حميد هو شوية مهبول، واذا زدتوكش ما شربتولو ذاك هو الحساب. هيا عفطي وحين نحي الحوايج من السطح. والله غير نقولوا ما ياكل حتى حاجة من يدكم. انت عندك بزاف ما خديتي الشريحة من يدي. وهذا الطالب نتاعكم علاش ما تقولولوش يعطيكم كاش حاجة المراد هكذا يساعدكم في السومه. يا بنات الحمد لله مراد بدا يسلك راسو، مازال لي غير حامد يتزوج ونتهنى ان شاء الله. ان شاء الله. خالتي حورية عندنا كيكة تحت الطابله. حقا وزينب خممتي عليها؟ زينب عندها الوقت وما حبيتش نقعد وحدي. هي حبت شي machine تاع الصوف باش تخدم بها. على بالكم كاين بنات داروا الذهب بالخدمة تاع الصوف. اسمعوا يا بنات، الحسين جارنا راه كي المهبول عليها. ما نجموش نلعبوا كيح في كل بلاصة. مسحلو راكي خوك. لا لا ماشي كيما خويا. هاد البنت قلبها قاصح. وعلاش قلبها قاصح؟ ما حبش تمسحلو ما حبتش. واش فيها انا مسحتلو؟ خاطرش انتي ما ربيتينيش كما يلزم. اي والله راكي تسمعي يما، انا نعاود التربية لولادي. شوفي انتي اللي الحبوسه ما علمتيها لهمش. عدلان راهو صغير. بنتي عندها 12 سنة وجات باش تشوف طوموبيل تاع خالها، ماشي باش تمسح لولادك. راكي تسمعي يما، نقول لك الطالب اللي باغي تروح له هي بصح حميد راه غير سبا برك. هي برك هي يما راه قاعد عليها. هيا بدو خلاني تروحي يما، ما تزيدش تجي لهاد الدار خلاص. حنا ماذا بينا؟ هيا خلاص، وانا اللي فرحت كي جمعتكم اليوم. اليوم نهار فرح، دوك عندنا طوموبيل. اي نوضوا معايا يا بنات، نوضوا. هيا خلاص. يا عمري يا حفظي علاه شنو ندير هادي؟ حسين راك خارج؟ لا لا مانيش خارج. واش تسمع هادي باش تحفظ؟ ما نغلق الباب. صباح الخير حسين. زينب واش كنتي ديري؟ كنتي تمشري في الحوايج؟ اي كنت نشرب فيهم. نشوفو خلاص. زينب صح حبيتي تعلمي تخدمي في ال machine تاع الصوف؟ بابا déjà على بالك تاني بلي راح ناخذ des cours نتاع ال machine. كل حاجة اللي ديريها على بالي بها، كل حاجة اللي ديريها تهمني زينب. تعرف لو كان برك يسيب لي خويا مراد ال machine وندخلها commerce نتاع التريكوات. زينب نقول لك علاش الحاجة اللي ديريها تهمني؟ نقول لك على حسب ما يقولوا ال commerce نتاع التريكوات فيه فايده كبيرة. اسمعي زينب، واحد وليد فاميليا، وليد فاميليا مليحة، كي يتلاقى مع وحده بنت فاميليا. راني مبريسه باش تكون عندي هاد ال machine ويحوس يجوز كاع حياته معاها زينب. وبالك نربح الدراهم. لازم يخطبها زينب. وبالك نربح الدراهم اكثر من بابا. يعني حب ياخذها زينب. استنى شوف واش نقول بابا. شوف بابا، هاهم الدراهم اللي جبتهم لك بنتك زينب من الماشينه، ها واش رايك؟ زيد تهضر يعني ماشينه نكسر لكم. حسين خاوتي. واش حامد؟ ها ما كنت تهدر؟ ها؟ انا كنت نهدر. جاب لي ربي. واش جاب لك ربي؟ كنت نهضر مع الحيوط واقيلا ولا ما كاش ماشينه ولا ça va pas؟ خونا بدا يتقربل. قربل. مبروك عليكم الطوموبيل. العقوبة ان شاء الله لزواج وحلال. الله يبارك لك. جيت لك يا بابا. زينب. كيفك حميد؟ لاباس. ça va؟ وانتوما؟ بخير. شوية. هيا يا ودي هيا. واش راهي وهران bien. Ça va كارطون ومن بعد نقول لك لا لا ومن بعد واش راهي وهران الصحراء وبوزيد واش راه ça va؟ ما حبيتش بابا تقول لنا واش كاين في الكارطون. بيك شيء. خليه يقعد من بعد. انا نشري يا اختي، نشري مانيش تاع باطل. تشري يما كلشي في الدراهم ما درتش كارطون كوزينه. شوف خويا. بركاو يا بنات، من بعد نقول لكم واش كاين في الكارطون. مالك نقول لك والله غير مازال ما فيكسينا ولا شيء. وقتاش خويا مراد؟ ومن بعد نشوف. لا لا لا. ايش بعد كيف التليفون تاعكم هذا؟ شكون هذا شكون؟ هيا اسكت خلينا نوض نعطيك سقله. سيد شوفي كون ربيتي ما نهضرش عليها انا هكا. انا ما ربيتش وليدي. bien sûr ما ربيتيش. راك تشوف مراد، شوف اختك واش قالت لي. خلاص ما كان والو الدراري صغار. هيا ريح tranquille هيا. شبيكم يا بنات؟ سمعتكم تدارسوا. ما كان والو. زعما جيتو تهضروا لي مع حميد. واش كاين؟ خير ان شاء الله. غير الخير. شفت الدراري الله يبارك، ماشي رحمة تاع ربي. شتهم شتهم. زينب اغلق عليهم بالكاب ما غلقي. ايا بركة حميد، يما ماذا بها تشوف وليداتك دايرين بها الله الله. وين كنتي؟ انايا وين تحبني نكون؟ كنت هنايا. كي خرجتي وين كنتي؟ كنت نحب الحوايج هذا ما كان. ما تزيديش تعاودي. خويا حميد لو كنت تشوف بنت جارتنا عتيقه الله الله. عندك حميد كنت تشوف ربيعة بنت جارتنا تعرف كي دايرة تقول له انت كاملة من كلش. خليني انت كمل هضرتي على جارتي هذه ومن بعد احكي لنا على جارتك. انت دائما ورايا هكا. وراس خويا كون نكتب ربي ونجيبوا العروسة غير القوة تاع الطوموبيل يسرقوهم منا. با با با. يما سمعتيها واش راهي تقول؟ هيا حورية راكي كثرتي يا بنتي. كش ما خليتونا نهضروا. انا تاني نعرف بنات فاميليا وكل صباع بصنعه. حتى انا نعرف. وشنو البنت اللي نعرفها انايا مواليها كاين لهم. ايه ايه مالا خبزه. كملي كملي حكايتك. اتخذت كي رجعنا كامل نعرفو. وعلى سعد مسعود غير انا اللي ما عنديش جارة حنينه وشابه وحداني حاش كده. بعد نقصر مع جدك نروح نشوفهم كامل كي عتيقه كي الاخرين، غير قول ايه برك. خويا حميد قول ايه وهنينا. هيا خويا حميد قول ايه. هيا حميد قول ايه. اسمعوا ما تحبوش تشوفوا واش كاين في الكارطون؟ ايه ماذا بينا خويا، ورينا واش كاين في الكارطون. هيا مراد ورينا واش كاين في الكارطون. يما لو ما خليوه ونهار واحد اخر نزيروه. صح مراد. هيا خويا ورينا. هيا نوريكم العجائب والغرايب. هيا شفتي يما وعليهم على التوالق سمحوا فيا وفي زواجك. هكذا هكذا هكذا. عجبتني. زيد عاود وحده كيما هادي هي بدات. اكروشتي يا ربي اكروشتي، ماشي هكذاك يا ربي ماشي هكذاك. تعرف يماك ديرها دير اكثر من اللي راك ديرو انت. لا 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 عبد الضعيف هكذا. واش تعلمت واش تعلمت؟ هيا اعطيها ب les pompes هنا، اعطيها ب les pompes. 1 2 3 4 5 6 7 8. هيا هيا نوض بركات، نوض نوض. هيا اتريبلي شوية. هكذاك يا رب العالمين. دائما خد راسك ما تشوفش رجليك باش تشوف ال partenaire ديالك اللي مديماركي. احبس احبس يا رب العالمين. 19 طرف هذه وشنو هذا؟ راك ديرها بعمد ولا تمسخر بيا؟ ها؟ اين هنا؟ اين؟ اين هنا؟ اين؟ اين؟ ياك نسيت خلاص. ها؟ عم بالي ما نصيبكش، عم بالي رحت. صح قويد. واش راك؟ واش راك؟ ça va؟ لاباس؟ bien. راني فريتها لك، شوف ما عندك ما تخمم. صبت لك واحد الماشينه تهبل. شحال؟ رخيصة رخيصة، ماشي رخيصة نجي لك انايا 900,000. 900؟ 900 يعرفني صاحبي. ويدر 900 ماشي بزاف. هبلت ولا بعقلك؟ راني نقول لكم ما يعرفنيش والله ما تديها. هيا roule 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 900 900 صبتها انتيا. يا وهذا من clandestin هذا مازال يزحم فيك هنايا. مازال هنايا يا ابن عمي. فياتو يزحم فينا. هيا روح. انا فرينا، انا فرينا. هيا روح. تفهم واش كاين في الكرتونه؟ كاينه سلعه اللي ما تتباع لا بالدراهم ما تنشرى بالعقل جبال. والله غير تسلكها يا اخي. ايه غير قولها وعاودها، معلوم نسلكها. على بالك انا ملي بديت نعرف صلاحي على بالي بلي الدنيا قاعدة في الهرقمه في العبور. انت خويا كما كنا نخليكم. OK على خير غدوه ان شاء الله. اخي قلت لك سناني الفوق وحتى نصوني لك باش تهبطي. بصح كاع البنات حبطوا. انت تستناي وهذا مكان. خطره اخرى ما نستناكش، ناخذ البس ونروح للدار. واش حسبتي روحك؟ عندك 4 ايام اللي بديتي حسبتي روحك libre ولا كيفاه؟ ايه شوفوا يا ناس الحرية نتاع زينب مشات 2 خطوات في الطريق بلا خوها. بلعي. وقالت له خطره اخرى نروح في البوس. اسكتي علينا. قالها ما كانش فيه كلام، لازم هاد البنت ندوها للدار ونغلقوا عليها. واش راكي تنرفي فيا؟ واش كاين تاني؟ وقيلا la faute ديالي. اسكتي علينا يا ربي اسكتي. خويا مراد نقدر نحبط نتمشى شوية ما بيت تمشيها. لا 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 وانا حسين وانا مزية اللي جا هذا الولد في يدنا. انا حسين. روح روح جاوب يا l'esclave. راني عيان انا، راني عيان. وخدوه الطفل المسكين، وخدوه بالسحاحر ما خلاو فيه والو، دبوه. واش كاين؟ هاد مراد راه panne. ولو يستنى حتى الغدوه. هكذاك هكذاك دافع على راسك. بنتي زينب مسكينه راح تجي للدار في البيس. زينب زينب في البيس. oui الو. ها وزينب ما بها والو. هذا la panne ماشي دار accident. Bien sûr راني جاوش به، اتكل على اخوك دقيقة. اكل الحسين اكل. واش كاين؟ واش بيك مقلق انت؟ ها؟ شوية عقل يا. شوف premièrement لازم تفهم ال système تاعها مليح وتفهم ال mécanisme تاعها كيفاش، والتدخل تاعك لازم يكون في محله. هذا موتور تاع طوموبيل ولا واش؟ واش عم بالك انت؟ عن بالك هذا راجل تعطي له cachet وبصح تقول له روح ولا كيف؟ اه bon. ولا ما سقمتهاش انت يا مالا. حسين عنده الحق، لازم يشوف عقله. شتي اختي زينب، عن بالو الكروسه تنوض وحدها دركا. عقيله. مالا كيفاش راح تسقم يا شيخ؟ شوف خليه يرحم باباك، خليه كما خلينا. صح، روح دير ال contact تاني. اي ها ستي، ها ال mécanicien تاع الصح لازم يخدم عقله. la mécanique صناعية. بلعي. راك تسمع واش راك تسمع، وراك تشوف شنو يدير لي. لو كنت تشوف قبيلة واش دار فيا. نعرفو. واش تعرف فيا واش؟ روح دير ال contact يا هيا. قال لك حسين دير ال contact. اطلعي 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 زينب اطلعي. على كل حال même بال contact ما تنوضش، نطبعوها مراد. اي روح طبع روح. عندك رجلين تاع mécanicien. شتي اختي زينب دائما هو اللي يسقم. هاي اقصر قدامك. اسمع انت واش كاين؟ خلينا نقريو موا او والو. هذا l'hôtel تاع 5 نجوم. voilà figure تاعنا ماشي تاع 5 نجوم. انتوما يا اخي وجوه سراقين الماعن يا اخي. سراقين الماعن. اي عفط منها ولا ما كاش ولا عرضك نكراسيك. هيا تفضل تفضل سي الفضيل، راهم رايحين. هيا روحوا كبيو الميزيريا ديالكم بعيد. مانيش متحرك منها ça va. حنا جينا نشوفوا خويا دقيقة واحدة ونروحوا. ما عندك ما تفهمي في كرعين المعز. ساكن يبيعوا الشيفون وهم يحوسوا على تجوز القديم. اسمع راك تهدر علينا، ما راهمش حاسبينك يا واحد الطماع. من الحكومة كلهم البولونات في الخدمة كان بزاف بحالهم. وسع بالك يا طيب، وسع بالك. كتر خيرك يا سي الفضيل، كتر خيرك. تطلع الكابو من ثاني. هاي هاي هيا ديكاجيو منا، ديكاجيو منا يا. مع من راك معنا؟ أنا معاكم ديكاجيو. وأنا نقول لكم بعد ولا ما تبعدش؟ ما نبعدش، هنا نقعد. تحب تموت؟ ديكاجيو بعد. وخر يا بغل وخر. نحسب حتى 3 1 2 جهد جهد 3. نجيب يماك من لهنا. اش بيه؟ انت تاني حشمت بينا ولا كيف؟ برا برا برا. خليني فاهمك. تفهمني فهمني برا. ما تطبعش السن. على بالك على جيتك. علاش؟ على جال الماشينه تاع السوق. واش بيه؟ لازمنا 900,000. هذا ما كان. 900,000؟ منين 900,000؟ ما عنديش. اسوا انتوما راكم حابين نجيبها برا. هاي برا برا. واش كاين حميد؟ ما كان والو ما كان والو. ما كاش القهاوي انتوما. فهمتي كسروا لي راسي على جال القهوة. الا كاع الناس يجيو يشدوا طابله على جال القهوة واحدة ما فراتش. قلت لكم ما عنديش 900,000. البلاد معمره بالقهاوي ويديروا قهوة هي كاع. عطينا l'adresse. عندي 400,000 دبر الباقي. من بعد نجيب لكم الدار. من بعد بركة ما تسمطوها. من بعد c'est trop tard لازمهم لي درك انا. لازمهم درك. حميد تهلا في سي فضيل راك طولت عليه. حميد كمل معاهم. خلاص خلاص انا كملت معاهم. تسمع شفا عليها مليحة. حشمت بينا. نلقى الدراهم ولا نخبطوها ونجيو نبهدلوك هنا. شوف نشربوا حتى نوليو كي الحلال ونجيو نتمرغوا لك هنا. ça va هكذا. العشية نجيبهم لك ليك. هيا هيا حميد عطينا نص قهوة قبل ما نروح. لا لا خلاص خلاص عاود نحيد. السلام عليكم كاش كوا. هيا تفضلوا. هيا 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 ما تقلقوش لو كنت تكونوا قوي. بصح اسكت ما تهدرش. لا فمك شوية. هيا قم بهم. صح. حميد. انا عمال مسيو فوديل. بصح حطانا مراد. دراهم دراهم وانا كي طناه نجري مور الماشينه تاع السوق. جاية. اسمع شوف الفيغوره ديالك. garçon القهوي ديالنا راهم جايين. حميد جيب لنا زوج sans glace. واحد بالفيشي. ما تقولش الفيشي، قول سعيدة. لا لا أنا نحب يقول فيشي. أنا ما نوافقكش على خاطر الشعب يلزم ياكل ويشرب جزائري، يتكلم جزائري، ولو كان الويسكي جزائري يبقى أنا نشرب. أنايا كي تجيب لي كاس ما تاع الروبيني وتقول لي مدام هاكي فيشي، ça me fait rêver. تجيب لي ربيك اللي راني نفواياجي. خذ بخاطرها. حميد جيب لي كاس ما وقول ليه مدام هاكي فيشي. D'accord؟ D'accord madame. وانا ندير الفوزي. نكسر لك وجهك انت. حميد واش الخدمة عجبتك هنا؟ هم يعطوك تاكل ولا والو؟ تمسخر تمسخر من بعد نتفاهموا. Do you have زرامات please؟ دراهم تنجم ولا ما تنجمش؟ ماشي هذه ما تقدرش تستنى. السيد قال لي قبل 8. سي شوف مع المعلم بالك يفونسي لك شوية. يا حميد خرجوها منه. زينب واش جبتوا الدراهم ولا لا؟ لا والله والو مازال. اخرجي. واش تفهمني؟ اخرجي. اوه لازم هاد التريكوات نكملهم قبل غدوه الصباح باش يجوا يدوهم هما ليهم. معليش البوليشه ديالكم راحت، زينب راهي مشغولة. نهضر معاك وراك جاسوس، جاوبيني انا نهضر معاك. روح يا سيدي انا نجيب لك الكاسوس. روح. كي عاد هكذا هي اللي تنوض وتروح تجيب لي الكاسوس. حوس تصيب. نكسر الراس تاعك. صراحة يا سيدي دوك تروح تجيب لك الكاسوس. وسريعا. راهو مور الباب يعطيك العمى. حوس. يعميك. اسمع يا راكم تعرفوني الاستاذ، راني نخرج المساكين بكل. صفي عليها. هاي صح. راهو مور الباب يا خويا العزيز. Moi je suis برك. هاي روح. انت ما تنوضيش تاكلي. نكمل هادو ونجي. كيما حبيتي. الحمد لله. بولي بول. صح. صحتك. Bueno. زيد ما تحبش من الخدمة. شكون اللي قال لا خدمة؟ شكون اللي قالها خدمي؟ ولو كان ماشي زينب، عندنا télévision couleur، عندنا الصالون، ودارنا كانت شابه هكذا. انا نحبها تاخذ الراي. جيبي الجازوز يعني جيبي الجازوز وما فيهاش هضره. شكون اللي عطاك الدراهم باش تقلب الطوموبيل؟ ما تخافيش رجعهم لك. مصيبة يا اخي. دوك هذا الحس تاع الماشينه يتبع فينا حتى في الماكلة ولا واش؟ تقدروش تحبسوا عندنا شوي؟ زينب حبسي الماشينه وروحي تاكلي. الحمد لله سيدي. اوه قلت لهم؟ لا لا مازال. واش كاين تاني؟ ها؟ واش حبيتي تقولي؟ حلي التلفزيون روحي وقت les informations درك. يما قولي لهم قولي لهم. قلت لك حلي التلفزيون ما تفهميش. استنى نقول لك حاجة ومن بعد نشعلوا لك التلفزيون وتشوف الاخبار. non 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 خلي والو. يسمعها قبل بابا ومن بعد نروح نشعل لك التلفزيون وتشوف الاخبار. قلت لك non. زينب راح تجوز ال permis ومن بعد نشرو طوموبيل نتاع الصح. واش كاين؟ غير الخير. شتاهو اللي تجري هذه؟ Que tous ceux qui aiment la danette se lèvent. Debout! On se lève tous! والله هذيك التيافه على الكيفاسي. ما عرف ذاك المسلسل تاع سانتا بارارا يديروه الليلة ولا واش؟ سانتا باربارا ماشي سانتا بارارا، وهذاك فات على 7. قريبه. شوف شوف شوف. ايه حقا قبيل راهم لونساو في ال prochainement هذيك. قالوا باللي راح يديروا ال deuxième partie تاع الفيلم تاع كونغ هذاك. كينغ كونغ. ايه يخلع الله يحفظه. ايه بعيد الشر يا سيدي، هز المراة هزها قريبه هكذا في يدو. ايه شفت؟ سباع. قال يدير trucage ولا واش؟ معلوم trucage. سيدي سليمان ياسين من المصايب الكبرى. لا ولا قوة. شوف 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 ميزات مقربات. عندك الفيلم تاع البارح ال mission تاع جان غوستو ذاك. هذيك حصة مليحة. بيا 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 الارض هذيك تقول فيها الكربيله. شفت؟ حاولوا وتطلق القبار نتاعها وال calcaire ذاك في السماء. مقربة. قبض عليا هذا ال parabole ذا. ايه شفت. وجيناه في ما تجيني ناسي. ماينا علوم خلق رب العالمين ناسي. ميت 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 ميت. شوف المقربة الكبيرة اللي قاعد مستقرب فيها هنا. شنو هي؟ ال publicité ديك. وينها؟ حاول يوريو الشيكولا وريو الكوكاي ذاك بالنوقه ذيك وبالسيلوفان وهذاك، يعني خيرات كبيرة. بالخصوص هذاك اللي تقولوا لها الياهور هذاك، الياهورت نتاع الدنون ذاك. دانون ماشي دنون. دنون ايه. وتعرف انا la publicité اللي تعجبني شنو هي؟ هذيك تاع Chambourcy. Oh oui. Chambourcy. Oh oui. Chambourcy. Oh oui. حاولي انت وصي حفظتي ها؟ يا سيدي يا شوف ذيك اللي حفظتها. حول ولا قوة مقربة. هبلهم ماشي. أو عجبها يا اخوتي هذه المصيبة هذه. شوف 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 ذاك الطنبوس، شوف حاول ذاك الطنبوس كي ينقز.